السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. زي ما احنا متعودين كل يوم فيديو جديد بمعلومة جديدة. معلومة النهاردة طلبت مننا بالاسم، وهي الغيرة بين الإخوات وخاصة من المولود الجديد. قبل ما نبدأ الحلقة النهاردة عايزاكم تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان أي فيديو أنزله يوصل لكم على طول. وبرضو عايزين نقول ملحوظة مهمة، الهدف من القناة هو الهدف التوعية، توعية الأم أو توعية الأب، لأن في أولياء أمور كتير ممكن تروح تدفع مبالغ عشان تسمع معلومة أو تطمن على طفلها، وده الهدف الأساسي من القناة، إن إحنا نوفر المعلومة دي لكل أم وهي في البيت. نبدأ موضوع الحلقة النهاردة، وهو الغيرة من المولود الجديد. طبعا شعور الغيرة ده شعور طبيعي جدا، المفروض نكون عارفين ان الطفل الكبير لازم يحس بيه اتجاه الطفل الجديد او المولود الجديد، ولازم الام تقدر تعدي بطفلها من المرحلة دي. وطبعا احنا في الاول هنقول ايه هي اسباب الغيرة، وفي اخر الفيديو هنقول العلاج. وفي الحالة دي ممكن الطفل يبدأ سلوكه يتغير تماما، ممكن يعبر عن الغيرة دي بأسلوب مباشر أو أسلوب غير مباشر. أسلوب مباشر إن هو ممكن على طول يروح يضرب أخوه، وأسلوب غير مباشر ممكن فجأة الأم تلاقي طفلها بيعيط بدون سبب وبسبب، وممكن تلاقي العناد زاد جدا والغضب والعصبية والخوف، وممكن التبول لا إرادي. فجأة ممكن نلاقي الطفل بينتكس انتكاسة شديدة، وممكن تلاقي المخاوف زادت وكل شوية يقول أنا خايف، عشان خاطر ينام في حضن مامته ويتعامل باهتمام زي ما أخوه الصغير بيتعامل. وطبعا في المرحلة دي بيبقى لا إما وعي الأم والأب اتجاه طفلها هيعدي المرحلة دي بسلام، أو إن يخلي الطفل يزداد مع الموضوع لحد الكبر ويكون رافض أخوه الجديد ده رفض تام. طبعا في ملحوظة مهمة كمان، إن الأم بتبالغ جدا في اهتمامها بطفلها وخوفها عليه من أخوه الكبير. يعني ممكن يجي الطفل جنب أخوه فجأة نلاقيها بتزعق جامد وبتقوله ابعد عنه، فالطفل يبدأ فعلا يعني تترسخ عنده حتة إن هو رافض أخوه ما بيحبهوش. في كمان نقطة إن الأم بتعملها يعني غلط كبير جدا، وهي إن الاهتمام الزايد بالطفل الصغير بيطلعه طفل أصلا غير متحمل مسؤولية، وشخصيته بتكون شخصية سلبية جدا، وبيكون أناني، وبيكون ما بيحبش غير نفسه. وفي نفس الوقت إن انت كده بتأثري على الكبير وبتخليه يرفض أخوه أكتر ويحمل له الكراهية والحقد، وممكن توصل معاهم في الكبر كمان إلى القطيعة. وده بيخلينا نقول هما الإخوات في ايه ليه لما بيكبروا بيبقى في بينهم عدم حب وعدم وفاق، بيكون السبب في الاساسي هي التنشئة الاجتماعية. الاب والام عملوا ايه، ربوا بين الاخوات ايه. طبعا في نقطة مهمة جدا لازم انوه عليها، ان في المرحلة دي اللي محتاج اهتمام هو الطفل الكبير مش الطفل الصغير، لان الطفل الكبير هو اللي على وعي ومدرك بكل اللي حواليه، اما الطفل الصغير طبعا هو مش حاسس باي حاجة، فيفضل الاهتمام بالطفل الكبير. طبعا في نقطتين كمان، نقطة ان هي الام ممكن تقعد تبرر تصرفات طفلها الصغير على اساس ان هو صغير، مهما يغلط معلش اصله صغير، وفي نظر الكبير طبعا لا هو مش طفل صغير، هو بيفهم ومدرك جدا، هو في نظرك انت بس يا ماما ان هو صغير. طبعا في نقطة كمان، ان ممكن في بعض العائلات بيفضلوا الولد عن البنت، فيبدأ يفرقوا في المعاملة ويهتموا بالولد اكتر من البنت. دي طبعا بتعمل فجوة كبيرة بين الاخوات ما بين البنت واخوها، وممكن تمتد معاهم للكبر وتوصل للقطيعة والكراهية والعناد والعنف. برضو هنبص ان هو اساس من البيت. طبعا في نقطة كمان مهمة جدا لازم ننوه عليها، الام طبعا ساعات بتعمل ايه، تيجي سلوك معين الطفل الكبير عمله وقالت له عليه غلط، يجي الصغير يعمله، ممكن تبتسم وتعدي الموضوع. يجي يبص الطفل، الله الطفل الكبير ايه ده، اشمعنى ماما بتقولي انا على الحاجة دي غلط واخويا الصغير لا، يبقى برضه هيشعر بالاهمال والتفرقة في المعاملة، وهنزود موضوع الغيرة جدا. دلوقتي نيجي للعلاج. اول حاجة في العلاج هي التهيئة. يعني ايه تهيئة؟ طبعا قبل ما يجي المولود الجديد لازم اكون مهيئة طفلي الكبير ان في مولود جديد هيجي، وانه هو قد ايه هيكون فرحان ان اخوه الكبير هيبقى في انتظاره،
وقد ايه كمان اخوه الكبير هيبقى مبسوط عشان هيلعبوا مع بعض وهيلاقي حد يقعد معاه في البيت ويخلوا بالهم من بعض، ولازم يحبوا بعض جدا ولازم يخافوا على بعض. دي التهيئة النفسية للطفل. ويا سلام لو جبنا له هدية وقلنا له ان الطفل الجديد هو اللي جايبها له، او نخلي الطفل الكبير لو هو على وعي ومدرك شوية ان هو اللي يقدم الهدية لاخوه الصغير. وكمان بعد فترة نخلي الام تجيب هدية وتقول له اخوك الصغير طلب مني ان انا اجيب لك الهدية دي. وبكده انتي بتحاولي تلطفي الجو ما بينه هو واخوه، وبجد يحس ان هو اخوه مش جاي يضايقه او جاي يزعله او ياخد اهتمام منه خالص. تاني نقطة عدم المبالغة في الاهتمام بالطفل الجديد، وعدم المبالغة في رد الفعل. ما يجيش رد فعلك لما تلاقي الطفل الكبير بيعمل سلوك اتجاه اخوه الصغير، نلاقي الام بتنفعل جدا وبترد رد يعني فعل صعب جدا. الطفل الكبير بيخاف منه وممكن فعلا تزداد الغيرة من ناحية اخوه الصغير. لازم مطلوب منك كأم ان انتي تبقي هادية في رد فعلك، ولازم يبقى عندك ثبات انفعالي وعندك كمان هدوء، ويكون رد فعلك يكون طبيعي جدا. وخصوصا ان هو لو بيعمل سلوك غلط جدا او مؤذي لاخوه الصغير، انتي تبدأي تفهميه ان السلوك ده غلط والصح ايه، مش ازعق وما فهمش ايه الصح. في نقطة كمان مهمة جدا في العلاج، وهي توزيع النظرات. بمعنى ان انا دلوقتي بتكلم في جملة مثلا، يعني الجملة عيني مع الطفل الصغير وبقية الجملة بكملها وعيني مع الطفل الكبير. بمعنى ان انا لما اتكلم مع اطفالي ما ينفعش عيني تفضل بس مع طفل واحد، لازم اوزع النظرات على اطفالي عشان كلهم يشعروا بالاهتمام. لان لو واحد بس انت ما بصيتلوش هيحس ايه، ماما بصيلي او اشمعنى بتبصي لاخويا. النظرة بتفرق، البوسة بتفرق، الحضن بيفرق. يعني المفروض لو هتبوسي طفل لازم تبوسي اخوه، هتحضني طفل هتحضني اخوه. لازم المشاعر تبقى متزنة عشان طفلك ما يحسش بالاختلاف. في نقطة كمان ان انتي لازم يعني تبالغي بقى في النقطة دي، نبالغ في الجانب الإيجابي عند ابننا الكبير. دايما نشجعه ان هو ده ساعدني كتير مع أخوه الصغير، ده بيخلي باله من أخوه الصغير، ده جميل خالص ومؤدب وبيحميه وبيخلي باله منه. وعموما ما تبقيش برضو يبقى محور التعزيز او ان انت تتكلمي عليه كويس في اهتمامه لاخوه بس، على قد كمان اهتمامه او اهتمامك بالمبالغة في مميزات ابنك، او ان هو طفل جميل وقد ايه انت بتحبيه. وبكده الام فعلا قدرت تعدي بمرحلة الغيرة بين الاخوات مر السالمين، وفي نفس الوقت هتكون مرحلة وعدت بكل اللي فيها. أهم حاجة الوعي، وده هدفنا من القناة. أرجو الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتتابعوني كل يوم معلومة جديدة وفيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.